السلام عليكم. عملت هاد الفيديو كفيديو تعريفي على القناة ديالي. كما لاحظتوا القناة سميتها باسيو، يعني اي حاجة عندها علاقة بشي باسيو شي مطع ان شاء الله غادي نصوروا لكم بطريقة خاصة. باسيو واخا ماشي ضروري يكون شي باسيو بعيد، يمكن باسيو في مدينة طنجه اللي كنسكن فيها، في المدن المجاورة او في المغرب، او لا علاش لا الى رزق الله يكون باسيو عالمي. وقبل ما نبداو الفيديوز ديالنا ديال المساريه وباسيوس، ما كرهتكش يا مرضي تعمل واحد باسيو هنايا وتعمل واحد اشتراك اللي باقي ما مشتركش معنا في القناة، وتفعل الجرس باش يوصل لك اي باسيو عملناه. وان شاء الله هاد الفيديوز او هاد الباسيوس اللي غتبقى تضرب معنا غتعيش واحد التجربة رائعة وفريدة وخاصة، بحال استمتاع بهاد الشميشه تبارك الله. ودابا بلا ما نطول عليك اخي ديالي، يمكن لك تضرب شي باسيو، ولكن ما تضربش شي باسيو بعيد، هاود في حالك انت حيت وشوف اول باسيو عملناه. وقبل ما هادشي كامل بحال اللي تفاهمنا في الاول، شي باسيو هنايا وعمل لك واحد اشتراك زائد واحد الجرس باش يوصل لك اي باسيو جديد. الى اللقاء الباسيوس اللي ماجيين ان شاء الله.